السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في مطبخ ست الكل. معانا النهاردة السمك المقلي مع الرز الصيادية مع سلطة البابا غنوج والسلطة الخضراء الجميلة. طريقة سلطة البابا غنوج انا كنت عاملاها معاكم قبل كده، هحط لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. وتعالوا نعمل معانا السمك المقلي والرز، وتعالوا نشوف مقاديرنا. معانا هنا ملح، كمون، كزبرة، بودرة توم، وبهارات سمك. معانا توم وفلفل رومي اخضر وفلفل رومي احمر وكزبره خضراء وعصير ليمون وخل. هنضرب المكونات بتاعتنا كويس جدا. اهم حاجه في تتبيله السمك انها تكون مطحونه كويس جدا، عايزينها مفرومه ناعم خالص. هنزود هنا معلقه هريسه حاميه، وهنضرب التتبيله لحد ما تبقى ناعمه خالص. التتبيله بتاعتنا شايفين لونها عامل ازاي. معانا هنا معلقتين مستردة كبار. المستردة هنا مع السمك المقلي بتدي نكهة تحفة، بجد جربوها. اللي ما جربش قبل كده انه يحط مستردة على تتبيلة السمك المقلي يجربها. معانا هنا سمك مكرونة وبربوني، طبعا مغسول كويس وعصين عليه ليمون. هنتبل بقى السمك بتاعنا، نتبله كويس جدا، وهنسيبه بقى يتطعم شويه ويشرب من التتبيله. وتعالوا نتبل السمك البلطي. معانا هنا سمك بلطي، انا هنا بحب اقليه مفتوح سنجاري زي ما احنا شايفين كده. السمك زي الفل ومغسول بالليمون كويس جدا. هنتبل السمك بتاعنا. لو اول مره تشوفوني يا ريت تعملنا لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وعايزاكم تجربوا السمك ده وتقولوا لي رايكم، مستنيه رايكم في الكومنتات. كده بصوا بنتبل السمك بتاعنا كويس جدا من جوه ومن بره. تتبيله لوحدها ريحتها تحفه. تعالوا بقى نعمل الرز بتاعنا. معايا هنا بصلتين كبار، يفضل البصل الابيض. هنفرم البصل بتاعنا ناعم جدا، وبعد كده تعالوا نشوفوا مجهزين ايه تاني. معانا هنا معلقه تتبيله سمك كبيره. انا بتبل السمك عاده بشيل معلقه كبيره للرز، وعليها معلقه صلصه طماطم. هنا حطينا زيت ونزلنا بالبصل بتاعنا اللي احنا فرمناه. معلقه سكر ورشه ملح. السكر هنا بيساعد البصل على السوا. هنفضل بقى نقلب البصله بتاعتنا لحد ما نوصل للون اللي احنا عايزينه. البصله بتاعتنا قربت تحمر اهي. ده بقى اللون المظبوط. هننزل بالتتبيله ومعلقه الصلصه بسرعه وهنشوحهم، وننزل بعيار الميه بتاعنا. طبعا عيار الميه كل واحد على قد ما حاطط قد ايه كميه الرز. معانا معلقه ملح ومعلقه فلفل اسود. وبعد الميه بتاعتنا ما غليت هننزل بالرز بتاعنا مغسول ومصفي طبعا. هنقلب كويس بقى ونغطي ونسيب الرز بتاعنا يغلي.
طبعا الرز بالبصلة برضو من الحاجات اللي لازم نقلبه باستمرار عشان ما يلزقش مننا. الرز بتاعنا بعد ما اتشرب، شايفين لونه جميل ازاي، هنهدي عليه النار بقى ونسيبه يستوي. وزي ما احنا شايفينه كده بعد ما استوى، بصوا الرزاية جميلة ازاي، مفلفل ومستوي واللون بتاعه تحفة. اهم حاجة في الرز ده ان احنا نظبط لون البصلة، دي النقطة الفارقة في الرز. تعالوا نجهز بقى الكفر بتاع السمك. معانا هنا دقيق، عليهم معلقتين نشا وملح وكمون وكزبرة وكركم وبودرة ثوم وبهارات سمك. هنقلبهم كويس جدا جدا، وتعالوا نعمل الكفر للسمك بتاعنا. زي ما احنا شايفين كده، السمك المكرونة اهم حاجة انه يتبرم كويس جدا عشان السمكة ما تفتحش مننا. بس شايفين انا عملت السمك ازاي والسمكة مبرومة ازاي. واهم حاجة ان احنا ننفض السمك من الدقيق ده تماما. السمك بتاعنا ما يبقاش فيه اي دقيق زيادة. زي ما احنا شايفين كده بنفض السمكة خالص. والسمك البربوني نفس الحكاية. هعمل معاكم واحدتين وهكمل انا الباقي وارجع لكم تاني. كده انا خلصت كمية السمك بتاعتي، شايفين عامل ازاي، مفيش اي دقيق زيادة. تعالوا بقى نقلي السمك بتاعنا. معايا هنا مية متلجة، هننزل السمك في المية ونحطه في الزيت السخن على طول. نرص السمك بتاعنا بالطريقة دي. اهم حاجة في السمك المكرونة ان احنا نحطه مفرود بالشكل ده عشان السمكة تطلع معانا زي ما هي. طبعا مش هنقلب الا لما تاخد لون من تحت كويس. خلاص السمك بتاعنا بدأ يحمر، هنقلبه كله على الوش التاني. مش هياخد دقيقتين وهنطلعه. شايفين جمال السمك، اللون والريحة تحفة. بجد لازم تجربوا السمك بالطريقة دي وتقولوا لي هيعجبكم ولا لا. دي طريقة مامتي اللي متعودة عليها. طبعا مفيش احلى من طريقة ست الكل. هنقلي السمك البربوني معانا. زي ما احنا شايفين السمك، هنقلبه على الوش التاني. ما بياخدش وقت على النار، لازم نخلي بالنا منه كويس. تعالوا بقى نعمل الكفر للسمك البولتي بتاعنا. زي ما احنا شايفين لازم ننفض السمك من الدقيق خالص. شايفين بصوا بخبط عليه ازاي عشان انزل اي دقيق منه. انا بس عايزه يا دوب يبقى كفر بس، لكن اي زوايد دقيق مش عايزاها. ولو في اي زوايد تتبيله نشيلها عشان ما تحرقش معانا في الزيت. هننضف الزيت بتاعنا بعد ما قلينا البربوني، وهننزل بالسمك البلطي. طبعا زي ما عملنا في السمك اللي قبل كده، معانا ميه متلجه هنحط فيها السمك بتاعنا ونطلعها على الزيت على طول. اهم حاجه يكون الزيت سخن. بجد هتاكلوا احلى سمك بالطريقه دي
وسهل وبسيط، وبجد لازم تجربوا الرز عشان تاكلوا احلى رز صياديه. رز الصياديه ده بطريقه ماما ربنا يخليها لي، وبجد ما لقيتش طعم احلى من الطريقه دي. شايفين جمال السمك؟ لازم تجربوه وقولوا لي رايكم. واهم حاجه واحنا بنقلي السمك البلطي، يا ريت ما نحط السمك كتير في الطاسه، هما قطعتين بس على الاقل عشان السمك بتاعنا يفضل سخن ويطلع سمك معانا بالقرمشه وباللون الجميل ده. شايفين جمال السمك؟ بص بيقرمش ازاي، بص انا بخبط عليه، بس السمك تحفه. جربوه وقولوا لي رايكم، واشوفكم فيديو جديد ووصفه جديده من مطبخ ست الكل.